حرص عدد من النجوم والنجمات على مشاركة الفنان المصري خالد زكي الاحتفال بزفاف نجله تامر على سارة كريمة اللواء أشرف قاسم، وذلك في أحد فنادق مصر الجديدة. ده العريس تامر ومراته سارة، وهنا بيبوس عروسته وفي والدها موجود. وكان بين الحضور عزة العلالي وفاروق الفيشاوي ونهال عرمة أنبر وهاني شاكر وزوجته وأشرف زكي وزوجته روجينا. دي هاني شاكر ومراته ومنة فضالي، وهنا هاني شاكر وعزة العلايلي وخالد زكي ومرات هاني شاكر. هنا عزة العلايلي يتوسط أحمد فهمي وأحمد الشامي ومنى عبد الغني وكريم كوجاك وأحمد صيام والدكتور مصطفى الفقي وغيرهم. هنا منة فضالي ومنى عبد الغني. وحضرت الفنانة منة فضالي التي حرصت على مشاركة جمهورها صورة من حفل الزفاف عبر صفحتها على الانستغرام وكتبت عليها، ده على الانستغرام مع خالد زكي، كتبت عليها أبو العريس بقى من فرح تامر خالد زكي، مبروك يا تيمو بقى، وأنا بحبك وبحب أبوك ويا رب كل أيامكم أفراح. ده على انستجرام وبتبارك لابن خالد زكي، ربنا يسعدك وأنا بحبك وبحب أبوك. وعلى فكرة دي الزيجة التانية لابن خالد زكي، وهنشوف مين مراته الأولانية برضه. هنا نهال عنبر مع خالد زكي ومنة فضالي، هنا أشرف زكي ومراته روجينا. روجينا إطلالة مبهرة. فاروق الفيشاوي كان حاضر برضو. أنا العريس وعروسته خالد زكي. دي صورة جماعية للفرح. العريس وعروسته صارخ أشرف خالد. وأنا في الزفة العروسة سارة ومع والدها أشرف خالد، هنا مع والدته تامر مع والدته اللي هي جوزت خالد زكي لمدة 50 سنة تقريبا. هنا خالد زكي مع مراته اللي هي على شمال على يمينه ومنى عبد الغني. على الشمال ديت مرات خالد زكي، نهال عنبر على اليمين، خالد زكي ومراته ومنى عبد الغني. خالد زكي هنا برضو ومراته على يمينه، اتجوزوا حوالي 50 سنة، رب يسعدهم. هنا تامر مع والدته مرات خالد زكي. صور جميلة في الفرح. خالد زكي، عزت العلايلي وخالد زكي على يمينه، عزت العلايلي وخالد زكي برضه. خالد زكي ومراته والعروسين تامر وسارة، خالد زكي ومراته. خالد زكي مولود 22 فبراير 1950، ممثل مصري قدم خلال مشواره الفني العديد من الأدوار السينمائية والدرامية التي حظيت بإعجاب الجمهور. دي صورته في شبابه، ممثل قدير فلا يمكن أن ينسى له الجمهور أنه أول من جسد دور رئيس الجمهورية خلال عمل سينمائي جيد
انتقد من خلاله سلبيات المجتمع المصري. في فيلم طباخ الريس، كما شاد الجمهور والنقاد بأدائه لدور رجل المخابرات في فيلم السفارة في العمارة.